عزاز الغاليين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع صحيحتكم؟ كي قيلتو؟ كي بقيتو؟ كي دايرين وليداتكم وما عز عليكم؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنىكم تكونوا غير بخير وعلى خير اخياتي العزاز. هادشي اللي نبغيو والهلا يخطيكم علينا، وشكرا لكم. وهذا النهار كما كتشوفوا راه حنا كنخويو هاد، شنو هذا بصح؟ هاد الواد هذا. جريدة جريده. هاد الجريدة خوتي. جريدة الصناعيه. اصطناعيه كي كنصطنع. المهم نخويوها دابا في خطره خوتي من هاد الشيء ان شاء الله يا ربي. نعمروها بالتراب ان شاء الله. اييه. تحياتنا للمتتبعين ديالنا، كي راكم دايرين مع الصحة مزيان، الامور هانيه، كلشي بخير. كنتمنوا من الله يكون كلشي مزيان في احسن الاحوال ان شاء الله. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا تكونوا في تمام الصحة ديالكم، وكما تشاركنا معكم النهار الاول من بنيناها، دابا عاوتاني غنشاركوا معكم ان شاء الله كيفاش غديروا نعمروها بشوية ديال التراب. وانتم معنا ان شاء الله، ما تمشيو فين، وخليكم مع الفيديو. كنتمنوا من الله ينال الاعجاب ديالكم. ودابا تكمل هادشي تحيدو، راه كان عامر اخوتي بواحد الياجورات الجلي من داكشي اللي كان هنا. نخويو دابا كامل ان شاء الله ونحيدوه. هانتوما معنا خياتي. خوتي راه خوا هاد البليصه نقي خويتيها جات حسن. دابا تنقلها تراب. ها كيعمر هادشي بالتراب. نمشي نشوفو ما هادشي منين كيجيب التراب اصلا. حمزة راه خدام. لا سديت الباب من هنا حليتها من هنا. وعليك كنقلب المعلم مع ساري كنقلب. جيب التراب. شوف التراب كحل زوين اخوتي. كنا نطلعوا للجبل نجيبو ساعة منين حفرنا داك النهار مور الدار عجبنا التراب. ياك مصطفى نهزوهم، هذا راه شبعان غبار. ياك شبعان غبار هذا. ايوا هاي التراب ماشي مشكل. هي التراب يا سي مصطفى ماشي مشكل. والله الا غتجي زوينة هكا، غتجي زوينة ان شاء الله. شوف اخوتي والله الا التراب فيها كحل زوين. بقاتنا هذيك البلايصه حنا غادي ان شاء الله. ضربتي النص مازالك النص. هي ديك الساعة نغرسو فيها. شحال درتي ديال السطوله تما؟ ها شكون بقى حاسب؟ ما حسب. ماشي هي هذه ولا المصايب هاكسب. غالبا مصطفى خوتي راه مدير حق الله العظيم. هي كينوز ياك وهي كتنوز. ها شوية. هي هي هي. شوفوا مصطفى منين تيجي عمر منين حفرنا داك النهار. شي بزاف غادي نزوغ شوية، ولكن واخا هكاك حنا تشاورنا مع الوالدة. سولتيها بعدا؟ قلتي لها نهز شوية ديال تشاورنا معاها وقلنا لها واش نهزو تريبه ماشي مشكل. التريبه هذه خوتي راه فيها شي شوية الغبار وكحله. باش هو مصطفى يشد فيها الغرس هذه ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. اييه. ما عرفتش هذه زرعه هنا لاله. هذاك دنجال هذاك. هذا دنجال. هذا دنجال. لا شنو هو نسيت. دنجال ولا دنجال. سامو مجفنين على هادشي جاي مزيان. جفنوا على هادشي. هذا اللي درنا هنا. جماعة حساب شوية تبارك الله على couleur طالقه. على اللون فيها غزاله. حتى الشجرات ديالنا دلهي ولا فيهم اللون فن مصطفى. ما كتعرف حاجة واش شبعانه من هذا اللون هذا. اذا كان هذا اللون هذا هكا داير تعرف الشجرة واش شبعانه من ولا شبعانه. ايوا صافي دابا صافي قربتي وقيل. شوفوا فلالس اخوتي. ايوا انتم اخوتي معنا ان شاء الله. لا كان قريبه من هنا الطريق سديت اخوتي هاد الباب صافي حلتها من تما. كاين كتجيها من هنا الدورة بعيدة قالت لك باش قربت عليها الباب تما. ايوا الله يخطيكم وشكرا لكم يا اعز واغلى متابعين. خويتو راجع خويتو مرجعت يا انا ما بغيتش اخوتي نمشي بقيت جالسة هنا حتى هي ولا. ايوا يا مصطفى دابا يرجع لنا الماء على الحيط عاود ولا جات شي شتا يرجع لي الماء لداخل ما يرجعش. شبعان غبار هذا التراب، شبعان غبار تبارك الله. كيكون المغبره، الارض مغبره، داك الغرس اللي غرستيه كينجح تيشد. حنا هذيك البويبه نديرو فيها غير تيكونوا هما اصليين، ولكن غير من يضر، ماشي شي حاجة. هي وريدات. واش ما هي حيدي امنية غادي طيح عليك امنية. ايوا صافي. شو الشيبة تبارك الله عندها هنا غزاله. حيدي غطيح عليك، حيدي غطيح عليك. امنية كدير المشاكل. قرون الحوليه قالت لك. تتعرفي الحوليه انت عندها القرون. سيري. ايوا صافي اخوتي، شي شوفوا شحال واش كملها ولا مازال. ماما وتلقيناها طيحين بنتي. ايوا المعلم قربت نشوف. تتعمر عاد نسيق. شوفوا الدنيا كي ولات بالغيث. انتم اخوتي نطلع لهم مصطفى معنا. ايوا المعلم. انا جيت عندك من الشارجه. ما تجدرش، خلي الارض باش ما يدوش الماء، ما تجدرش باش ما يدخلش علينا الماء. صافي جايب بالتك، عرفتك ساليت. مصطفى هو جا. هانتوما دويرتي راه مخمله خياتي. واحد الاخت، واحد المتتبعه وفيه، قالت لي فاطمة زهره حيدي هاد السداري من هنا وهذا من هنا وديريهم بيت ولادك. ما جايينش اختي هذاك السداري بحال يضيق داكشي، علاش ما بغيتش نديرو في البيت ديال الدراري. وهذيك الطبلة راه ما عندهاش الوجه، حيت كانوا عندي هادو ديال الناموسيه. صافي منين حيدت الناموسيه درتهم اخوتي هكا الطبالي هزاهم عليهم السدادر. كلشي اخوتي مخمم، كلشي مجموع، وكلشي مصاوب، كلشي نقيقي. ها انتم يا الحباب شوفي فين حاطه. المهم اخوتي العزاز ها انتم ماشي تما. انا غنسيق الارض ونمسح زعما داك الشيء. لا هي تمسح، لا انا غنسيق الارض. شوفوا فيها التراب وهذوك الحرايفات تا هما غيتمسحوا بشطيطه فازقه ولا بالجفاف، غيوليو نقاقيين. ما تسقيش مصطفى هذاك اللي الماء. لا كنعمر انا هي من هذه الشريب والطياب. اما الاخرى الصراحة نفعتنا في داك بهذا الشيء ديال المواعان، السياق، الصابون، كلشي من البوطه الكبيرة مسيتيرنا. وهذيك ايوا الصراحة الله. ها هذا اللي غليظ غليظ يبقى يترى رقيق. هدي لها كاملة هكاك. شوف لي لسات تيتش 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 تيتش. هذا غيكون فرير جات مصطفى ياك. وراك مسحتها بلا ما توسخي يديك دابا. صافي من بعد ما سالا خوتي دابا راه طلق لي الماء باش نعمر البوطه ونحطها حدايا ان شاء الله يسهل الله اخوتي. ندوز الروبيني، راه عندي البلاصة ديال الثقبه منين يدوز ال tuyau داكشي ان شاء الله غنديرو وندوزو من تما ونتهنى، بلا ما نبقاو نحتاجو نخرجو من برا عاد نشعلو. ولا ما ديتوش كاع للكوزينه ندير له شي روبيني هنايا. الماء راه رحمه خوتي. الله يجعل كل نقطة بحسنه ان شاء الله. الله يرحم بيها فين حط راسك. الصراحة الله نفعاتنا لما كنعمر منها وكان هذا كندعي معاهم، الله يخلي لهم صحيحتهم ويرحم بيها ويخلي لهم مهمتها ويطول ربي في عمرها. العشية راها جات اخوتي، حاطه واحد المعينة تنغسلهم. وانتم اخوتي العزاز معانا.